رحلت يا أبي ولم تودعني كعادتك فما زلت أشعر بالحنين لأحوالك وتلعب معي كما كنا نفعل في السابق فقد طويت لي الأرض بين ذراعاتك وأتحملت همي فوق أكتافك فكنت سفينتي وسط أمواج البحر الهائج وكنت صديقي الوفي فعالجت آلامي ونسيت آلامك لم أشعر بالخوف في حياتي فقد كنت عضدي والساعد فاليوم أبحث عن حضنك الدافئ فأنا مشتاق أن أشم عطر أنفاسك حملتني فوق ظهرك ولعبت معي رغم أوجاعك فالمهم عندك أن ترى ابتسامتي فأنت فعلا أب رائع ألغيت كل المسافات بيننا فصرنا كالجسد الواحد كنت دائما لي سندي في حياتي بلا منازع فليس هناك أجمل من أب ممزوج بنكهد صديق رائع ما زلت أتذكر تلك اليد الدافئة التي كانت تغطيني وتمسح رأسي عند نومي ما زلت أتذكر كل ألعابي وأنت خلف ظهري تلعب معي وتشجعني وترعاني لو لاك يا أبي لكنت تائها في حياتي فأنت من علمني كيف أتغلب على كل أحزاني وكيف أعيش في هذه الدنيا ولا أنحني مهما بلغت آلاني منحتني الحنان في حياتي وشعرت بالأمان معك في حياتي أين أنت يا أبي؟ فما زلت أسمع نداءك فأنا مشتاق أن أسمع كلامك أين أنت يا أبي؟ فلم أعرف قدرك إلا بعد غيابك فأنا الآن فقط أعرف كم كانت معاناتك أين أنت يا أبي؟ فأنا اليوم وحيد يحتاج لحنانك اليوم أدركت أن ذلك الشعر الأبيض يحكي قصة النعيم الذي كنت أنا أعيشه أعلم أنك لم تعطي كل ما أردته لكنني على يقين أنك منحتني كل ما تملك صرخت كثيرا في وجهي وغضبت كثيرا من أجلي ولم أفهم ظننت يوما أنك لم تفهمني ظننتك أبا عصبيا لا يفهم ظننتك يوما عدويه وعدابي ولا يرحم حملتك همي بجهلي وجعلتك تتألم رأيت خوفك علي في عينيك لكنني للأسف لم أتغير كان همك الوحيد أن أكون الأفضل وأن أعيش حياتي سعيدا ناجحا لا أكثر حاولت جاهدا لكنني للأسف لم أفهم ظلمتك يا أبي وظلمت نفسي بجهلي فلولا كما وقفت اليوم على رجلي فاليوم أعلم أنك ضحيت بعمرك من أجلي فكل همك كان أن تعلمني أسرار النجاح منذ صغري فقضيت الوقت الكثير معي تعلمني وتتحملني فلولا صبرك وتحملك لأخطائي لكان الفشل هو مصيري منحتني كلما تملك شيئا فشيء فلم أشعر بذلك فعشت أيامي معتقدا أن ذكائي من جعلني بارع فكل ما تعلمته كان بفضلك لكنني لم أدرك وقتها ذلك اعتقدت أنني أنا من علمت نفسي كل ذلك ونسيت أنك علمتني كل هذا بدون أي مقابل أنكرت جميلك كثيرا لكنك أحببتني رغم ذلك لقد كنت عنيدا معك وكنت متسامحا معي هكذا كان الواقع تذمرت كثيرا وصبرت أنت كثيرا فحبك لي كان أقوى مدافع فاليوم صرت أبحث عن حبك الدافع لكنني أصبحت أعيش وحيدا بلا أي مدافع كنت فخورا بي رغم كل ذلك وكنت أخجل منك في بعض المواقف لأنني وقتها كنت أجهل قدرك الكبير فعيني الصغيرة لم ترى جهدك الثمين وإذني الصغيرة لم تقدر جيدا كلامك الحكيم وعقلي الضعيف لم يفهم ما كنت تريده من خير لي اشتقت إليك يا أبي فلم أعرف قدرك إلا بعد غيابك فأنا اليوم وحيدا أحتاجك لكني لا أجدك فأنا مشتاق ليدك تمسك يدي وتلعب معي وحبك يقيد بي ويسعدني فأنت أول إنسان ساندني وشجعني وأنت أول إنسان حملني وتحملني وأنت أول قلب وصل إلى قلبي فلن أنساك أبدا يا أبي فضحكاتك ما زلت أسمعها في أذني ويدك التي كانت تداعبني ووجهك المتألم لحالي لا يفارق يوما خيالي ودمعك الغالي من أجلي تحرق فؤادي أعدك وأعد نفسي يا أبي أنني لن أخذلك يوما في حياتي ولن أكون إلا كما علمتني فأنا أشعر أن روحك الطاهرة تراقبني وتدعمني فلن أكرر اليوم أخطاء الماضي